نهاركم زين حبابي الزينين، كاع شيتو كي راكم دايرين، ان شاء الله راكم بخير وهانيين وفرحانين. مرحبا بكم عند صديقتكم ام عبد النور، مرحبا بكم ميمه، كي عشيتو كي راكي دايرة، ان شاء الله راكي بخير غاية، كي راكي دايرة مع الصحة، راكي مليحة، كاش برد كاش يا كل يوم نسقسيكم على البرد خاطر راه البرد، ها ولا ما سقسيتش انا عليك خايتي واش بيسقسي لك ربي يا هيا ميمتي. اليوم جبت لحبيبتي واحد التحلية يا بنيتي غادي ديري بيها رايك ان شاء الله لحيانا الله في رمضان يا بنيتي، بنتها ما تتشبعش. انا وحده من الناس والله ما طوقت نحبس منها، تعرفوا بنينه وسهلة بال flan، ما كانش اللي ما غاديش يشري flan في رمضان يا لو كان غير باكية flan تاع التشيكولا. واخيتي تجي بنيتي حيه ما صراتش وبنينه وسهلة وتوجديها كي قالك ليه ليه يادر. هنا راني نتقل لكم زعما باه نشهيكم، يادر تشهيتو ولا ما تشهيتوش ما نحصيلهاش. واه هيا ميمتي نبدو فيديو تاعنا، نسمو بالله بسم الله ونصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. صلي على النبي ميمه. هنا راه عندي زوج بواكي تاع كاطو غادي نسحق.